السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو اليوم غنشارك معكم وصفة أقراص الزنجبيل والعسل والليمون، وصفة ممتازة لتقوية المناعة والعلاج السعال، خصوصا الناس اللي عندهم السعلة ناشفة ما كتبغيش تخرج. هاد الوصفة هذه كتساعد بزاف على إخراج البلغم وعلى إراحة الحلق والحنجرة والتهاب الحلق، وكما قلت كتساعد أيضا على رفع وتقوية المناعة. غنحتاج واحد طريف الزنجبيل وواحد جوج الليمونات وواحد جوج المعالق د العسل. طبعا العسل يكون عسل النحل، عسل طبيعي. ديك الزنجبيل بعد ما قشرته وغسلته حكيته في الحكاكه رقيقه، عطالي واحد جوج المعالق. وعندي ديك جوج الليمونات حتى هما عصرتهم، تقريبا عندي هنا نص كاس العصير د الليمون، وواحد الكميه د القرنفل، تقريبا واحد 7 الحبات اللي حتى هما حكيتهم، وعندي كاس لا ربع د السكر وربع كاس د الماء. كنعمل ديك ربع كاس د الماء في شي كاسرونه فوق النار، وكنضيف له جوج المعالق من مبشور الزنجبيل. كنزيد لهم نص كاس د العصير د الحامض، ورشه د القرنفل، وكنزيد ديك جوج د المعالق د العسل اللي كنأكد عليه هو العسل. خصو يكون العسل كما قلت عسل طبيعي، عسل النحل، ماشي العسل د السكر اللي كنشرو من الحانوت. وكنضيف كاس الا ربع د السكر سنيده، صافي. وكنحرك هذا المزيج مزيان، كنخليه فوق نار متوسطه تقريبا 10 دقائق. حتى كيغلي على هذا الشكل هذا وكيتقال المزيج. وفي واحد البلاطو كنفرشو بواحد الورقه د الزبده، وكنرش عليها سكينجبير اللي كنطيبوا به، سكينجبير العادي، ولا توفر لكم المايزينا او النشا حتى هي مزيانه عملوها. صافي وكنخوي فيه المزيج بهذا الشكل هذا على شكل اقراص بواحد المعلقه صغيره. كنعمل اقراص صغارين وكنزيد نرش عليهم الزنجبيل من الفوق ولا المايزينا، وكنخليهم حتى كينشفوا مزيان وكيبردوا. صافي ملي كيبردوا لنا ديك الاقراص كنحيدوهم من الورقه ولا من البلاستيك، وكنتحصلوا عليهم بهذا الشكل هذا. وكنعملهم في واحد القريعه الدزاج اللي كتكون كتدخل للثلاجه، كنشد عليهم مزيان وكنحتفظ بهم في الثلاجه كما قلت. الاستعمال ديالهم عندنا من قرصين حتى 3 الاقراص في النهار، نستعملوهم يوميا، فهما كيرفعوا المناعه وكيساعدوا في شفاء السعله واراحه التهاب الحلق. كان هذا هو الفيديو اليوم، وهذه هي الوصفه. كنتمنى يفيدكم الفيديو. شكرا على حسن المتابعه، والى فيديو مقبل.